بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا الله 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 يا الله، يا بصير يا سميع يا حق يا الله يا الله يا الله، يا جليل يا جليل يا جليل يا الله، يا رقيب يا رقيب يا رقيب يا الله، يا كريم يا كريم يا كريم يا الله. صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله، سبحان الغني المعجز سبحان الفاضل الشكور، سبحان الغني القديم سبحان ذي الجلال المبين، سبحان الخالص المخلص سبحان صادق الوعد، سبحان الحق المبين سبحان ذي القوة المتين. يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين، يا الله وارفع لنا فإنك خير الرافعين، يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين، يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. بسم الله والكبرياء لله، بسم الله والمسجد لله، بسم الله والنعمة لله، بسم الله والبقاء لله، بسم الله الخلاق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم. يا الله هو الله يا الله هو الله يا الله هو الله يا الله هو الله، يا حق يا الله يا وكيل يا الله يا باعث يا الله يا شهيد يا الله، يا مجيد يا مجيد يا مجيد يا الله يا الله، يا باعث يا باعث يا باعث يا الله يا الله، يا شهيد يا شهيد يا شهيد يا الله يا الله. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم، الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم، الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن، الله لا إله إلا هو الأحد الصمد. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني
أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم فشفعه فيه. الله الله يا الله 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 يا الله، يا بصير يا سميع يا حق يا الله يا الله يا الله، يا جليل يا جليل يا جليل يا الله، يا رقيب يا رقيب يا رقيب يا الله، يا كريم يا كريم يا كريم يا الله. صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله، صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله، سبحان الغني المعجز سبحان الفاضل الشكور، سبحان الغني القديم سبحان ذي الجلال المبين، سبحان الخالص المخلص سبحان صادق الوعد، سبحان الحق المبين سبحان ذي القوة المتين. يا الله فانصرنا فإنك خير الناصرين، يا الله وارفع لنا فإنك خير الرافعين، يا الله واحفظنا فإنك خير الحافظين، يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. بسم الله والكبرياء لله، بسم الله والمسجد لله، بسم الله والنعمة لله، بسم الله والبقاء لله، بسم الله الخلاق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم. يا الله هو الله يا الله هو الله يا الله هو الله يا الله هو الله، يا حق يا الله يا وكيل يا الله يا باعث يا الله يا شهيد يا الله، يا مجيد يا مجيد يا مجيد يا الله يا الله، يا باعث يا باعث يا باعث يا الله يا الله، يا شهيد يا شهيد يا شهيد يا الله يا الله. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم، الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم، الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن، الله لا إله إلا هو
الصمد. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. يا رسول الله قد توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم فشفع في